في هذا الفيديو سنتعرف على طريقة إعداد وتوصيل نظام البلوتوث. لاستخدام النظام اللا يدوي أو مشغل الملفات الصوتية بالبلوتوث، ستحتاج إلى ربط النظام بالجوال عن طريق البلوتوث. بإمكانك ربط 5 جوالات في النظام. لربط النظام اللا يدوي بالجوال، تأكد من تشغيل البلوتوث في الجوال. اضغط على الزر. ستظهر رسالة للتأكد من إضافة هاتف جديد. اضغط إضافة. سيبدأ الجهاز بالبحث عن أجهزة البلوتوث المجاورة. اختر اسم الجهاز الذي تريد ربطه. بعد اختيار الجهاز، تأكد من ظهور رسالة نجحت عملية المزاوجة. بعد الربط، ستتغير حالة التوصيل من انتظار الاتصال إلى متصل. اضغط موافق لإكمال العملية. لتوصيل مشغل الملفات الصوتية بالبلوتوث، اضغط على زر أوديو. اختر مصدر. اختر بلوتوث. اختر اتصال. لتغيير إعدادات نظام البلوتوث، اضغط على Setup. اختر بلوتوث. اختر زر إعداد من القائمة. بإمكانك إضافة أو إزالة الأجهزة الموصلة، أو تغيير بياناتها، أو تغيير إعدادات النظام عند ظهور شاشة إعدادات نظام البلوتوث. لسلامتك، توخى الحذر عند استخدام أزرار التحكم بنظام البلوتوث ونظام توصيل الصوت أثناء القيادة. ولا تترك الجوال في السيارة، خاصة عندما تكون درجة الحرارة داخل السيارة مرتفعة.